هاي جايز، انا ايو، دي قناتي ايو برنسس. النهارده هيكون عندي تحدي الحلاوه الحامضه. بس قبل ما نبدا الفيديو متنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وكومنت وشير الاشعارات ونبدا الفيديو. طبعا دي انا جربتها من زمان قوي ومش فاكره طعمها. هي طبعا واحده من الحلويات الحامضه، فخلينا نفتحها ونشوف. خالص. طبعا يلا ندوق 1 2 3. اختار اللون الموف. هي ريحتها حلوة، ريحتها توت، بس انا مش عارفة طعمها ولا يا حمضة قوي. يا جماعة اللي جربها يكتبلي في الكومنت، وانا مجربهاش برضه يكتبلي. هي حمضة قوي. انا بحب اللون الاخضر، اخضر احلى طعم تقريبا يعني. حمضة قوي. آه. جربوها والنبي اللي ما جربوهاش. اللون التاني احنا مجربناش، الاحمر والاصفر بس بس يا جماعة هو حمل ما طلعش معانا في الفيديو علشان هو تعبان و مبحبش الحلويات الحامضة خالص. فتعالوا نجرب الاحمر، ما جربناهوش. ده لازق على اسناني. يلا السكر بهدل الدنيا. بصوا شايفينه؟ لا الفيديو ممل شوية، سوري. هعمل لكم فيديو جاي هيكون تقريبا تحفة، مسلسل. هعمل لكم مسلسل متخفف.
يلا هخلص الموف دي ونشوف تاني هناخد انهي لون. يا جماعة بجد طعمه هو حلو على حامض ومسكر على حامض، مش فاهمة. ناخد اللون ال مش الاصفر، ما دقناهوش خالص، نفسي ادوق الاصفر بجد. الاصفر تحفة، مسكر مش حامض، لا تحفة بجد. اصفر بردك. الأحسن كده. ايه ده؟ السكر راح، يبقى السكر هو السبب. هو ده جامي جيلي يعني، جامي متأكدة. جامي بس هو اسمه سور ستيكس. لسه اتنين بس. تعالي يا جماعة نعمل تحدي زي ده اللي بيعملوه في التيك توك، بس انا هعمل كده بايدي. 1 2 3 4 5 6. اذا خلصتهم يبقى انا كسبانة في 10 ثواني، في 10 دقايق، في 10 ثواني دول. ماشي، هحطهم كده على بقي. كوسي. كمان رحت الحمام ومن سببه استغفر الله العظيم، فماما عملت لي ينسون عشان اشربه، عشان هو حامض قوي. فاليانسون ده مش عملته مش حامض قوي، عشان كده هشربه معاكم برضه. ده معفن قوي، معفن قوي قوي بجد، معفن قوي يا سخن قوي. سامحين محمد بيصوت ازاي، بيعيط عادي، نوتي. طعم اه
او ماي ركبة الصفارة دي كسبتها في البيضة بتاعت كندر شوي من زمان، بس محتفظة بيها. محمد كورة مش قادرة اكمله يا جماعة، هبقرا لكم لغاية هنا وهرجع لكم. واحد، اتنين، تلاتة. شفتوا؟ اخلصها لكم بقى. نور حركة جميلة. ده كان كل الفيديو. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بالفيديو، حبيتوا الفيديو. اذا حبيتوا الفيديو متنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وكومنتس وشير واشعارات. وبجد شكرا لكم انكم وصلتوني ل 23 مشترك. شكرا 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 شكرا. واشتركوا في التيك توك والانستجرام. طبعا الانستجرام ايويو، والتيك توك بردك ايويو، طبعا اليوتيوب اي برنسس زي ما انتوا عارفين كده. فارجوك اعملوا لايك في التيك توك ووصلونا 500,000 لايك، 500,000 مشترك في اليوتيوب. يلا باي.